نبدأ ماتشات النهاردة بالدوري الإنجليزي بين تشيلسي وبرنتفورد. تشيلسي كل ماتش بيعدي بيفوق أكتر وأتوقع فوزه، بس من غير ريسك هنتوقع فوز أو تعادل تشيلسي ومجموع أكبر من هدف ونص. نروح لتاني ماتش معانا في الدوري الإنجليزي، أرسنال وشيفيلد. مباراة محسومة لأرسنال وكمان فيها أهداف بزيادة، بس هنتوقع فوز أرسنال ومجموع أكبر من هدف ونص. نروح لماتش بورنموث وبيرنلي. ده ماتش صعب، 18 بيلعب 19، ومع ذلك هنتوقع فوز او تعادل بيرنلي، لان بورنموث ما قدرش يحقق الفوز في اي ماتش لغايه دلوقتي. نروح لماتش ويلفرهامبتون ونيوكاسل. طبعا في فروق فنيه بين الفرقتين لصالح نيوكاسل، فتخلينا هنتوقع فوز او تعادل نيوكاسل. نروح للدوري الاسباني، الميريا ولاس بالماس. طبعا لاس بالماس بيقدم موسم كويس ومش هنتوقع ان هو هيخسر من اخير الدوري الالميريا، فهنتوقع فوز او تعادل لاس بالماس. بنيجي الماتش الديربي، برشلونة وريال مدريد. ماتش ديربي وبيدخل فيه دايما اهداف، فهنتوقع مجموع اكبر من هدف ونص. نروح لماتش مايوركا وختافي. ختافي عامل 4 تعادلات ورا بعض، مش من السهل يخسر، فنراهن عليه فوز او تعادل ختافي. نروح لماتش قادش واشبيليا. فرقتين قريبين من بعض في الحالة، ولكن قادش خسران 3 مباريات ورا بعض وممكن الرابعة، هنتوقع فوز او تعادل اشبيليا. نروح للدوري الألماني، مونشن جلادباخ وهايندهايم. مستوى متقارب بأرقام متقاربة. مونشن جلادباخ بيلعب على أرضه، هنقول فوز أو تعادل مونشن جلادباخ. ونروح للماتش التاني، اكسبورج وولفسبورج. مستوى النتائج قريبين جدا من بعض، مستوى الفريقين قريب، هنتوقع مجموع أهداف أكبر من 1.5 هدف. نروح لماتش البايرن ودرمشتات. البايرن هيفوز وهيكون في الماتش جوان كتير، هنتوقع فوز البايرن ومجموع أكتر من 2.5 هدف. نروح لماتش بريمن ويونيون برلين. يونيون برلين خسر آخر 6 ماتشات في الدوري وآخر 3 ماتشات في أبطال أوروبا، هنتوقع فوز أو تعادل بريمن. نروح لماتش شتوتجارت وهوفنهايم. شتوتجارت في المركز الثاني وكسبان آخر 5 ماتشات على التوالي، فهنتوقع فوز أو تعادل شتوتجارت، ومش فوز لأنه بيلعب مع سادس الدوري. نروح لآخر ماتش في الدوري الألماني، لايزنج وكولين. ماتش من الماتشات المضمونة لصالح لايزنج، خامس الدوري، هنتوقع فوز لايزنج. ونروح للدوري الإيطالي، أول ماتش معانا ساسولو بولونيا. بولونيا بيقدم مستوى أحسن، بس الماتش على أرض ساسولو والأهداف هتبقى قليلة، فهنتوقع أهداف متتالية بواسطة فريق واحد، 3 أهداف أو أكتر ليه. نروح للماتش اللي بعد كده، ليتشي وتورينو. ليتشي أقرب من تورينو في الملعب، وتورينو جاي من خسارتين ورا بعض، فهنتوقع فوز أو تعادل ليتشي. نروح لماتش يوفنتوس وفيرونا. طبعا اليوفي على ملعبه وبيلاعب ال18 على الدوري فيرونا، هنتوقع فوز يوفنتوس. نروح للدوري الفرنسي، ريمس ولوريان. ريمس عامل موسم كويس وسادس الدوري، يستحق على الأقل نقطة من الماتش، فهنتوقع فوز أو تعادل لريمس. ونروح لتاني ماتش في الدوري الفرنسي، لانس ونانت. نانت سابع الدوري وجاي من فوزين ورا بعض، بس ما نقدرش نراهن عليه عشان بره ملعبه، هنتوقع أهداف متتالية بواسطة فريق واحد، 3 أهداف أو أكتر ليه. ونيجي لميعاد القسيمة. طبعا عملنا النهاردة قسيم صغيرة مكونة من 3 أحداث، 4 قسايم. تقدر تختار أي قسيمة وتقدر تلغي أي حدث فيها تشيله وتخليها مثلا حدثين بس، وتقدر تختار ما بين القسايم ال4. كل قسيمة معاها على الشمال الكود بتاعها. وطبعا النهاردة مفيش مسابقة عشان التواصل بتاع المسابقة فيه مشكلة، إن اليوتيوب بيحذف لو أنت سبتلي رقم تليفون أو سبتلي لينك بيحذفه، فهنعمل جروب ونبقى نسيبه في الوصف وبعد كده نكمل مسابقتنا. سلام.